متحمسين يخرجون إلى باب المسجد فيلقون أهل الصدقة أهل الزكاة فيأخذون منهم المال ويذهبون إلى محل التجارة، فالرجل جاي بقيمة 5 أورو أو 6 أورو، فيروح الشاب فيشتري الأرز ويأتي به إلى المسجد. وأصبحت كمية كبيرة عندنا في المسجد، هذا حوالي يقول لك 10 سنوات وقعت هذه المسألة، 10 سنوات 8 سنوات أقل أكثر. فأصبحت كمية، فكنا ننظر إلى الناس الذين يأخذون الأرز فما وجدنا أحدا يأخذ الأرز. تقول للفقير اللي سجل انفسهم تقول له خذ الأرز، يقول لك ايش ندير أنا بالأرز؟ لكن نظرا إلى حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي قال فيه اكفوهم عن إيه؟ عن السؤال. إيوا أنت يوم العيد جاي أخي لابسك ما شاء الله ولابس هندامك وبلغتك وتقاشرك ورزتك ولا تقيتك وجاي إلى آخره تصلي مع المسلمين، بالله عليك ترضى لأخيك أو ترضى لأختك أنها تتسول في الباب؟ لا، ما يجوز يا إخوان. لن يحصل هذا أبدا في عصر الصحابة رضوان الله عليهم الذي كان طاف يعني فيه من المروءة ومن العزة اللي ذكرها الله سبحانه عز وجل. يقول لك الأفضل كما أنك أنت مسرور وجاي، يعني أنت جاي تأدي صلاة العيد، كذلك أخاك المسلم أو أختك المسلمة يعني أكفيها أو أكفيها عن السؤال حتى يكون بجانبك، حتى يؤدي حتى هو صلاة العيد وهو فارح ناشط إلى آخره، مؤدي الكراء ديالو، الوليدات ديالو لابسين ما شاء الله. لذا تيقول لك الأفضل أخي الكريم أن تؤديها في هذا البلد نقود، لأن لو أعطيت الإنسان مثل كما قال الأخ الآن الشربة، احنا كنستعملوا كثير الشربة، لو أعطيته إلى آخره طون ديال الشربة، واش تدير له طون ديال الشربة؟ وفين غادي تتحمل هذا الشربة؟ شكون غادي يدير له طون الشربة؟ لو أعطيته طون ديال الأرز، اش يدير بوالو الأرز؟ الإنسان يعيش مع أهل بلده، أنت تعيش هنا، فحاول ما أمكنك جاهدا أن تعطي لذلك الفقير أو تلك المسكينة شيء من النقود حتى يستطيع هو شراء أرز، شراء سكر، شراء ملابس، شراء يعني أداء يعني ربما عليه دين حتى يستطيع أن يؤدي ما عليه من دين. وهذه هي المروءة، وهذا هو التكافل الاجتماعي الذي جاء به الإسلام. لذلك فرض الله عز وجل الزكاة. يقول لك لو أن الناس أدوا ما أوجب الله عليهم يعني زكاة أموالهم ما وجدت أحدا يتسول في الأبواب، أبواب المساجد أو أبواب المتروات أو غير من ذلك، ولكن الناس بخلوا بما أعطاهم الله سبحانه عز وجل. وانظر إلى البخل كيف صوره الله في القرآن الكريم: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. ويتمثل لصاحبه يوم القيامة بالشجاع الأقرع. ما هو الشجاع يا جماعة؟ إيش هو الشجاع؟ الذي يكظم غضبه عند الذي الثعبان يا إخوان. لماذا سمي بالأقرع؟ سماه النبي صلى الله عليه وسلم الشجاع الأقرع، لأن هذا الثعبان إذا وصل من السن ما ممكن يكون عنده 30 عام ولا 40 عام ولا 50 عام، هذا الثعبان ما تيبقاش عنده الشعر في رأسه، يصبح أصلع، فيكون سمه أقوى، فيكون سم هذا الثعبان أقوى. لذا النبي صلى الله عليه وسلم ضرب به المثل حتى لا يبخل الإنسان بما أعطاه الله سبحانه عز وجل. فهنا يطوق في قبره ويأتيك في هذا الحال وفي هذا المجال ويقول لك: أنا كنزك، أنا مالك.
أنا الكنز ديالك، أنا المال ديالك. الله تعالى يقول في كتابه الكريم: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. قال العلماء: لماذا بدأ الله سبحانه وتعالى هنا فتكوى بها إيه؟ جباههم. قال لك علاش الله عز وجل بدا بالجبهة؟ شنو السبب؟ موضوع. لماذا بدأ الحق سبحانه وتعالى بالجبال دون الأشياء الأخرى؟ فكر وأنت تلقى الحل. لأن السائل حينما يأتيك من الأمام أو يأتيك من الخلف؟ يأتيك من الأمام. يا إنسان تصدق علي فإني محتاج، يا أخي أعطيني فإني فقير، يا أخي لا تبخل علي فإني أخوك. تأتيك من الوجه إلى آخره. لذا أنت تشيح بوجهك هكذا، أنت تشيح بوجهك، يعني تستدير بوجهك كأنك لم تعرف الرجل، وربما تقول له يعني أنا لا أنفق عليه. هي هنا العلماء يقولوا: قل كلمة طيبة يا إنسان. ما هي الكلمة الطيبة؟ الله يسهل. الله يسهل يا أخي. وضحك وجهه لما تقول الله يسهل وضحك وجهه. تعرفون الإمام مالك رحمه الله؟ الإمام مالك وقع في الأسر. إيش اللي وقعوا في الأسر؟ خارج ذات يوم وجاء إنسان قال له: بوجه الله عليك. قال له: بوجه الله يجوز ولا ما يجوز؟ لا يجوز. على لما تقول الإنسان بالله عليك على وجه الله، أعطيني على وجه الله، هذه كلموها في الأسواق إلى آخره من المرشيات. أعطيني على وجه الله. واش يجوز ولا ما يجوز يا جماعة؟ لا يطلب بوجه الله إلا إيه؟ الجنة. هذا حديث النبي صلى الله عليه وسلم. لا يطلب الإنسان بوجه الله إلا الجنة. باش يقول لك وجه الله، يعني وجه الله عزيز يا أخي غالي. جاء الإنسان تقول له أعطيني أمر بوجه الله، واش الله سبحانه وتعالى كل غادي سؤالك إلى آخره أمر أو دور أو من ذلك. الإمام مالك وقع في هذه المسألة. قال له: يا أخي أنا ما عندي شيء، ولكن خذني إلى الرك، ذيك الأسواق ديال الرقيق ديال الإسكلاف، خذني إلى الرق وبيعني. الرجل ما يعرف الإمام مالك، هذاك ما كانش من العاجزي كما تقول، خداه لسوق الأسواق الرق وباعوا. لما باعوا اللي اشتراه ما يعرف الإمام مالك رحمه الله. قال له: يا شيخ الله يجزيك خير، أنا سأسافر. هذا الرجل اشترى، قال: أنا سأسافر إلى الشام وأريد منك أن تبني لي حوش هنا، يعني حوش ممكن دور لي حاجة كذا. فالرجل ذهب إلى الشام وعاد فوجد الإمام مالك قد بنى في ظرف يعني 3 أيام أو 4 أيام ذلك المكان ما شاء الله جاهز، خصو غير يتسكنوا ذلك. فلما رجع الرجل قال له: يا أخي ما الذي أعانك على هذا؟ قالوا: لا، إن الذي أعانني عليه وهو الله سبحانه عز وجل. قال له: من تكون أنت؟ الإمام مالك حشم، استحيا مسكين، والزوجة تنتظر والأولاد ينتظروا والمسجد ينتظروا في التدريس وغير ذلك. قالوا: من تكون أنت؟ لأن وجهك ليس وجه عبد. قال له: أنا الإمام مالك. تدرون ماذا صنع الرجل؟ بدأ يبوس الرجلين ديال الإمام مالك.
قالوا ما الذي أوقعك في هذا؟ قال له وجه الله، كلمة وجه الله، كلمة وجه الله. لذا يعني وجه الله إخواني غالي. لما يجيك إنسان ويقول لك على وجه الله قل له لا. وإذا أردت أن تنفق على أخيك المسلم ما تنفق عليه وأنت غضبان، أنت بالعكس أنت الذي تتدلل إليه. احنا المشكلة ديالنا حتى لو أنفقنا لا نحسن النفقة، نريد أن نستعبد بأموالنا الآخرين. أنا عندي وعندي وأنا رجل وكذا ذلك، هو مسكين ماشي رجل. لا، تيقول لك أنت الذي تتدلل إليه. علاه؟ لأن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول في حديث صحيح: هدية الله إلى المؤمن السائل ببابه. هدية الله، هدية الله، الله يرسل لك هدية من فوق 7 سماوات. قال لك شكون هو؟ هو السائل بالباب. هذا الإنسان اللي كتوجدوا بالباب، كتخرج تلقاه في الباب من عطاء الله عز وجل، اللي وكل لي وليداتي ولا يشرب لي وليداتي أو اللي ينفس علي كربتي. حتى لو سألت يعني لو يسمى بالتحسس. التحسس يجوز ولا ما يجوز يا جماعة؟ تحسس، لأن عندنا التجسس والتحسس. التجسس ممنوع، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. أما التحسس قال العلماء يجوز. يا بني يذهبوا فتحسسوا. فتحسسوا يعني ايش تحسس؟ الأخبار، يعني أنت تسأل هل فيه فقراء؟ يا شيخ بالله عليك أنا لا أعرف البلد، لا أعرف أهل البلد، هل فيه فقراء؟ يعني هذا من التحسس. أو تسأل الناس الذين يعيشون في البلد: يا شيخ الله يجزيك خير هل فيه فقراء؟ بالعكس أنت تمشي وتطرق الباب بدون أن تشعر الآخرين. قال لك ما عرفنا، الصحابة يقولون ما عرفنا الرجل الذي مات وهو الحسن بن علي رضي الله عنه وأرضاه، هذا كان يطوف على بيوت الفقراء، وكان يطوف بالليل قبل النهار، يعني ما يشوفوا حتى واحد، اللي يخلي المسألة بينه وبين الواحد أحد سبحانه عز وجل. كان يطوف بالليل على الناس ويتحسس أخبارهم ويسأل عنهم: هل هم فقراء؟ هل هم مساكين؟ هل عليهم ديون؟ هل فكان يطرق الباب ويقول: تفضل. الرجل أو المرأة لا يدري من هو، ملثم يعني عامل لثام هكذا، ولا يدري من هو الذي جاء بالصدقة، فيعطيها لصاحبها ويذهب إلى حال سبيله. قال لك لما انقطعت عنهم الصلة ذات يوم علموا أن الرجل قد فارق الحياة، مات. يعني أول ما دق عليه حتى واحد ما جاب شي بركة، الثاني ما جاب، الثالث خلاص هذا الذي. فهؤلاء الناس يريدون أن يصلوا إلى قمة ما، إلى درجة ما، لأن يقول لك: ورجل في الحديث الذي يقول فيه صلى الله عليه وسلم: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. لما يكون الناس في محنة وعذاب وتدنو الشمس على رؤوس البشرية، على رؤوس الخلائق، ومنهم قال لك: هذا الرجل الذي تصدق، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها، اخفاها حتى على هذه ما عرفت ايش نفقة هذه، هما يديها بجوج، لكن احنا تنضربوا يدنا الجبنه وتنعرفوا واش يعني هي ولا ماشي هي، ونعطيها له ولا ما نعطيها له، واش يتساهل ولا ما يتساهلش. قال فيا الكلام ذاك النهار ودا يا اخي الكريم النبي صلى الله عليه وسلم يقول لك: اعطي
وجاءني إنسان الآن يا إخواني سألني سؤال، قال سمعت البارحة شيخ يقول أن الإنسان يعطي زكاة الفطر لغير المسلم. قلت له يا أخي هل عنده دليل؟ لأن المصيبة هذا الانترنت إخواني، والعلماء تحذروا منه بكثير، لأن أصبح يكتب في الانترنت كل من هب ودب، الذي يعرف الإسلام، الذي لا يعرف الإسلام، الذي يعرف شرائع الإسلام، الذي لا يعرف شرائع الإسلام، يعني أصبح يكتب في الانترنت ويفتي. والله تجيني إخواني أسئلة وأحاديث يجيبوها بعض الشباب يقول لك يا شيخ هذا الحديث صحيح ولا غير صحيح؟ يعني أحيانا أحاديث أو غير من ذلك ما سمعناها ولا قرأناها على شيوخنا. منين تسأل الشاب اللي يقول جبتها من الانترنت، خرجتها من الانترنت، جوجل ولا شنو اسمه لنا. فيا إخواني الإنسان عليه أن يتحرى المسألة. ولهذا ابن القيم رحمه الله يقول إذا أفتيت يا عبد الله فاعلم أنك تنوب عن الله. إذا الإنسان فتى الواحد الإنسان فتاله في الصلاة ولا في الصيام ولا في الزكاة ولا في الحج ولا في أي مسألة، اعلم أنك إذا حللت أو حرمت فإنك تنوب عن الله عز وجل. وإياك ثم إياك أن تكون من المضلين، يعني الناس اللي ضلوا الطريق وأخطأوا الطريق وضلوا غيرهم. وهذا أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم، قال لك في آخر الزمان يموت العلماء، غيموتوا العلماء ويبقوا الناس كالخفافيش. الخفاش، عرفت الخفاش هذا اسمه طير الليل، فيفتون بغير علم فيضلون، فقد ضلوا وأضلوا، يعني ضلوا الطريق وضلوا غيرهم عن الطريق. لذا يعني هذا الذي سألني قال يعني سمع أن شيخ يقول يجوز للإنسان أن يعطي زكاة الفطر لغير المسلم. لا يا أخي هذا ما يصح أبدا، هذا ما يصح إلا المؤلفة قلوبهم. شكون هما المؤلفة قلوبهم؟ قد يكون مسلم وقد يكون غير مسلم. شفتي واحد الإنسان قريب للإسلام، قريب للإسلام، ولكن مسكين لا يصلي، خص اللي ياخذ بيده. قال هذا يجوز للإنسان أن يعطيه زكاة المال وأن يعطيه إلى آخره يد المساعدة حتى ينقذه من الضلال، لأن لو أعطيت للإنسان زكاة المال أو زكاة الفطر وهو غير مسلم وزنى بها، أنت السبب يا عبد الله. شرب بها خمرا، أنت السبب يا عبد الله. تعطي للإنسان أعطيه حليب، تعطي للإنسان أعطيه أرز، تعطي للإنسان أعطيه لباس، تعطي للإنسان أدي عنه دين. إلى الإنسان عنده مثال جار غير مسلم، ولكن مسكين في أمس الحاجة، هذا يعني تعطيه ولكن تأدي عنه أنت. يعني صاحب الكراء حب يخرجه من الدار من ذلك، فأنت تقول كم عليه كذا وكذا وكذا وكذا. وسمعنا الإمام أبو حنيفة في اليوم الماضي مع الرجل الذي كان يطرب، كان عنده العود، وكان يؤذي الإمام أبو حنيفة بالليل، لأن هذا المغنيين اللي ينتصف الليل يا ليلي يا ليلي كيبدا يدي في العود ديالو ويجيبوه. وكان يقول كلمة أضاعوني وأي فتى أضاعوا. هذا المغني تيقول هذه الكلمة سكران عرس، تيقول هذا الشيء اللي كيسكر وينشط، كيبدا يقول
أضاعوني وأي فتى أضاعوا. ذات يوم يعني كان عليه دين وما استطاعش هذا المغني أن يؤدي الدين، فصاحب الدين أخذه إلى الشرطة فأخذه الشرطة. قال الإمام أبو حنيفة في الليل ما سمعش ديك الصداع وديك هذا، بدا يسول وين الجار ديالنا؟ قال داو الشرطة للحبس. والدراري بداو تيقولوا كلمة لا الحمد لله هدانا الله سبحانه وتعالى منه، الله رفع البلاء ديالو. فماذا صنع الإمام أبو حنيفة إخواني؟ بالليل خرج وذهب إلى صاحب الشرطة. لما رآه صاحب الشرطة قال له إيش فيه يا إمام؟ قال له جئت لهذا الفتى الذي عندك. قال إن عليه دين. قال أخرجه. قال إن عليه دين. قال أنا أتكفل بدينه. قال أخرجه وأخرج من معه، الناس اللي معاه في السجن خرجوه. فأخذه الإمام أبو حنيفة وأدم عليه، وأثناء الطريق إيش قال له؟ هل أضعناك يا فتى؟ أترى أننا أضعناك؟ فهذا الرجل أسلم وتاب إلى الله عز وجل توبة نصوحة، وأصبح من تلاميذة الإمام أبو حنيفة رحمة الله عليه. أصبح من التلاميذ ديالو لا يفوته درس الإمام. لذا هنا العلماء تيقول لك جزاه الله بخير، يعني الزكاة ديالك نعطيها للمسلم. لا يدخل بيتك إلا مؤمن، ولا يأكل طعامك إلا تقي. هذه راه زكاة عباد الله، ماشي اللعب، هذه راه زكاة. وكيف أنت تعطيها لواحد يمشي يزني بها؟ مثال عطيتيه 20 أورو ولا 50 أورو من ذلك، أنا عندي 5 دراري ولا 10 ديال الدراري، جاتني آخري 50 أورو عطيتها لواحد الإنسان، قلت له هذا في سبيل الله، هو شاد لك كمان جا في لا ديفونس كيغرد بها إلى آخره وكيطلب، أنا نعطي لهذا الإنسان راه مسكين. هو مشى في الليل زنا بها المصيبة، أو مشى يا أخي يشرب بها الخمر، شكون اللي أعانه على ذلك؟ أنت. لا يا أخي، قال العلماء تعطيه أكل، تعطيه الشرب، تعطيه لباس، تعاون إلى آخره، إذا عنده دين أو عنده كراء أو غير ذلك. أما الزكاة، زكاة الفطر، لا تعطى إلا للفقراء والمساكين وغير ذلك. والعلماء استدلوا بقول الله تعالى في الزكاة المفروضة، قال تعالى إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. هذا والله تعالى أعلى وأعلم بالصواب. فأرجو الله عز وجل أن يتقبل منا هذا العمل وأن يجعل في صحائف أعمالنا. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقراءتنا وأعمالنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همنا وذهاب أحزاننا. اللهم ارحمنا به فإنك أنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير. نسألك خير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم لقائك، وخير أيامنا يوم لقائك، وخير أيامنا يوم لقائك. اللهم إننا نسألك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين أن لا تحرمنا بركة هذا الشهر الكريم، لأن الحبيب صلى الله عليه وسلم قال أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار، ونحن في العشر الأواخر يا عباد الله. نسأل الله أن يعتق رقابنا. اللهم اعتق رقابنا، اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا. نسأل الله عز وجل، نسأل الله عز وجل، نسأل الله عز وجل أن يجعلنا جميعا ممن قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. ونسأله أن ييسر لنا بناء هذا المسجد. اللهم يسر لنا بناء هذا المسجد. اللهم اجعله علينا بردا وسلاما. اللهم اجعله علينا كلمحة البصر. الإخوة الذين أنفقوا في سبيلك يا الله،
الذين أنفقوا من ذكور وإناث من كبار وصغار الذين أنفقوا في سبيلك يا الله يسر لهم أمورهم واجعل هذا العمل في صحائف أعمالهم. اللهم إننا نسألك لهم الستر، استرنا وإياهم في الدنيا والآخرة. اللي عنده مريض الله يشفيه، واللي عنده غيب الله يجمع به، واللي عنده دين اللهم اقض عنا وعنكم دين الدنيا ودين الآخرة. الإخوة الذين جاءونا ضيوف لهذا المسجد وتلوا علينا من القرآن الكريم أو سمعونا يعني توجيهات ونصائح، فاجعل هذا في صحائف أعمالهم. اللهم اجعل هذا في صحائف أعمالهم. اللهم كن لهم وليا ونصيرا، كن لهم وليا ومعينا. احفظنا وإياهم بما حفظت به الذكر الحكيم. أسأل الله عز وجل كما أنهم غردوا بأصواتهم في هذا المسجد فنسألك يا الله أن نغرد نحن وإياهم بأصواتنا في جنات الفردوس، وكما اجتمعنا هنا أيها الإخوة نجتمع في الفردوس الأعلى. آمين آمين. وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والآن سأترك الكلمة لأخي يونس، الشيخ يونس، لأنه كل ليلة هكذا يجلس مع إخوانه ليقرئهم شيئا من كتاب الله عز وجل، فليتفضل مشكورا إن شاء الله.